السلام عليكم يا اخواتي، منورين الدنيا. في وسط الازمه الوجوديه والتوهه اللي احنا فيها كلنا، او تلات ارباعنا، مش عارف، وصعوبة التعبير عنها وانك مش عارف تعبر عنها ازاي، يبقى لازم لكل حد مننا طريقه تعبير عن الذات عشان توصف هو عايز ايه او بيمر بايه، احساسك حاليا ايه، كل المشاعر اللي ملازماك عموما. في اللي بيلجأ ان هو يعبر عن ده بالكلام، او حد بيعبر عن ده بالفن زي الرسم او الافلام او ايا كان، او زي الفيديو اللي بيتعمل ده هو يعتبر طريقه تعبير، بس دي طريقه تعبير بتاعتي انا عن نفسي. بس هتلاقي ان الطريقه المشتركه بيننا كلنا في الاغلب هي المزيكا، اذا كان كمغني بيعبر او مستمع بيحس بتعبير المغني. لو انت متبقاش عارف تعبر عن اللي جواك ازاي، بس هو في واحد جه عبر لك عنه جاهز كده. فرحة بقى، حزن، حب، خيانة، تحسها نوع من انواع المحنه المشتركه، فاهم؟ وبالنسبه للموسيقى اللي بيعبر لك عن الحاجه دي فهي حرفيا دي حياته، هو ده اللي بيخليه عارف يعيش ويتاقلم مع الحياه، انه عارف يعبر عن حياته او عن نفسه بالمزيكا، عشان هو الجزء كبير هو ملوش غيرها. يعني حد زي بيتهوفن كان فاشل في علاقاته الاجتماعيه وفاشل في التواصل، زي كانت طريقة التعبير بتاعته او الطريقة اللي بيتكلم بيها كانت عن طريق المزيكا. تخيل الرهاب الاجتماعي اللي بيجي لك وانت عايز الباقي من السواق، فانت مش عارف تقول له لو سمحت عايز النص جنيه اللي ورا، فانت لا، انت هتعمل له مسرح كامل وتخلي الناس كلها تسمع المزيكا اللي انت عايز تعبر بيها عنه عشان تعرف ان هو عايز الجنيه الباقي. او مهم لما حس ان هو في حته وحشه والدنيا بايظه معاه ومش عارف يحكي الموضوع ده لصاحبه اللي هو قاعد جنبه حرفيا، اما خليه يعمل له بيت وغنى له اغنيه يا زميلي. يعني هو معاك في نفس الاوضه ممكن لا انا ده 47 مليون واحد يسمعه وانا قاعد اصيح له. لما حب يعتذر لامه ويحكي لها اللي هو بيمر بيه ويعاتبها، فهو عم عامل اغنيه صوره وبعتها لها. حسيت ان دي الطريقه الوحيده اللي ممكن تفهم او تركز اللي هو ده كان قصده كذا، ان انا اعمل اغنيه. فهو وصل ان هو مش عارف يتكلم او مش عارف يعاتب ويعتذر، فبيعبر بقى بده عن طريق المزيكا، فهي بقت زي ما تقول سيف زون ليه. ولا صدق التعبير ده انت قادر تحس كل كلمه وكل جمله هو بيقولها. يعني عايزك تتخيل معايا ان لو ما كانش فيه مايكات حاولنا جروح ريمات ترى كنا نبقى انا مش هتكلم عن مروان ده، انا جاي اتكلم بقى عن مروان التاني، مروان موسى. الدور بتاع بابلو ده حرفيا بينطبق على مروان موسى بالحرف. مروان موسى بعد سماع ليه كتير تقدر تستشف مسار حياته كلها كانت عامله ازاي. الراجل ده اغانيه كلها مربوطه ببعض من 2017 بشكل مرعب، انت عايش معاه شايف هو عدى بايه ومر بايه، وبالذات بعد البوم الرجل الذي فقد قلبه انت بقيت قادر تشوف ان الكلام ده واضح اكتر. فبعد ما قعدت افصص كل اغاني مروان موسى، فانا جاي احكي لك ازاي احنا اصلا وصلنا لهنا، وازاي الراجل ده فقد. مروان موسى كان بيدرس في ايطاليا، ومن وقتها بدا ان هو يتسحل في المزيكا ويتعلم راب ويحاول يدوس في الراب، ولما رجع مصر بدا يحضر ايفنتات راب ويدوس في المجال. وهو في ايطاليا كان بيدرس سينما اصلا، فهتلاقي ان دي حاجه مأثره على كاريره كله بطريقه ما، ان هو دايما بيوصف الحاجه كمشهد مش كجمله عاديه، زي وصفه للزون السيئه بينه وبين صاحبه بين قوسين ابي يوسف، ان الزون دي اسمها جهنم. الدنيا خلتنا نتقابل وسط جهنم، جهنم ليك جنه جديده ليا. او علاقته بصاحبته بالاوضه الغامقه، دي الاوضه الغامقه كنا بنيجي وقت الخنقه. او فكره ان كل تراكاته مربوطه ببعض وبيوصف فيها احداث حياته، فتحس ان الموضوع فعلا عباره عن روايه كبيره هو بيكتبها او بيترجمها في كلمات. شايفينها سبق انا شايفها روايه بالظبط. فهو عايز يقول لك ان انا كل كاريري عباره عن ان انا بحكي روايتي، او انا عامل ازاي دلوقتي او بمر بايه. لكن الشخص اللي كان ليه فضل كبير في نضوج مروان موسى فنيا كان ابي يوسف. تقدر تشوف ده في ستايل الكتابه الهزلي اللي مروان موسى كان بيعمله لوقت طويل، ودي اصلا كانت نفس طريقه كتابه ابي يوسف، والهزليه دي تبان في اغاني زي بيروت وجنة هاتريك. بص البت ريري على الباب دندن على ما شغل السيدي على اللاب، زي الواد اللي بيقول دي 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 على التراك. شايف المالتيز والانترن رايمز بالهزليه اللي هي كانت نفس طريقه ابي يوسف بالظبط. هي جاله سيكا بس عادي بقى جامد برضه، رغم ان مارو كان لسه في الاول، فطبيعي ومنطقي ان هو يستشف طريقه شخص ما ويعملها بطريقته. تقدر تقول في الوقت ده ان ابي كان متبنيه، ويعني القصه دي كده كده معروفه يعني. وكان اول ريليز رسمي لمروان موسى البوم بالمناسبه، وكانت بدايه مروان موسى كلها على بعض اصلا موفقه. يعني تخيل من اول الاغاني اللي انت تعملها تبقى اغنيه مسبيرو يا اسطى. يعني انت حرفيا لو اكتشفت مروان موسى في الوقت ده وفي مراهنات على مواهب مثلا، فانت ممكن ترمي كل فلوسك فيه وهيبقى اجمل استثمار عملته في حياتك، فاهم؟ تراك ورا تراك ورا تراك، وفي حاجات واحده واحده بتبدا توضح اكتر واكتر. بس في 3 اغاني مهمين هم اللي حسيتهم بيوصفوا مرحله مروان موسى في الوقت ده: اجزخانه، 12 دقيقه، وتاني. ولما مروان تقدر تقول ان هو بيوضح فيها الصدمات اللي عدى بيها في الوقت ده. واضح زمان ان هو كان طفل ابيض خالص، هو ما كانش يعرف اي حاجه على الدنيا. يا بص اصلا يا اسطى كان عامل ازاي، انا اقسم بالله والله العظيم ما بهزر، والله مش فيها عشان الفيديو، بس اول مره شفت مشاكل مروان موسى انا كنت بحسبه بيعمل راب ديني. ما يغركش ان الشكل شيوخ، بلاش تديني الاجر فلوس، مش هخسر ديني لاجل فيوز. هو واضح ان هو كان الماني نيرد لا يعلم شيء عن الدقدقه والفهمنه والقرح، فكل ده زرع شكل من الطيبه عنده كان مخليه على نيته. فده بيوضح اكتر في تراك اجزخانه مثلا، زي لما بيقول بكره ان انا طيب
بكره اني بكره ان انا طيب. تحس ان هو طب انا مش هسيب نفسي ارتاح كده يعني، اللي هو انا هتاكل عشان انا طيب، بس في نفس الوقت لو ما بقتش طيب فهيبقى الموضوع يعني اعمل ايه؟ طب دلوقتي تحس ان هو كان في الصراع ده من بدري، والصراع ده بدا يولد شويه تاثير مع اللي حواليه، اللي هو يا اسطى ليه بتفتكر لنفسك وبتنسى ليا؟ عشان جدار الاحتياج حايش الانسانيه. وبيولد كمان خوف من نفسك، اللي هو انا طول ما انا قاعد مع نفسي كده هفضل عطلان ومتضايق. حتى المفروض البني ادم بيحس في عقله بامان يعني، وبيوضح توها اكتر ان هو مش حاسس بمعنى الحاجه او مفيش قضيه هو عايش عشانها. كل ده بيبقى لوام وخايف من نفسه وخايف من افعاله وتصرفاته. مع فكره ان مروان اصلا واضح ان هو شخصيه متمرده ما بتحبش تسمع كلام حد ومش هيعجبها حاجه، والفكره في ميكس التناقض والشك في النفس والتوهه دي بيولد حاجه زي ما تقول حزن دي او اكتئاب. يعني اصلا اكيد اكتئاب، هو ما كانش بيسال ازاي وامتى وليه وبعديها يروح يسال جوجل فين الاجزخان عشان يروح يسال على الدكتور عامل ايه يعني. ما هو هيروح يبلبع زالكس واشوجندا لحد ما يبقى شبه علاء مرسي. طيبته ازاي دي بتبان اكتر كمان في 12 دقيقه وهو بيعاتب ابي يوسف، تحسه طفل بيعاتب. اللي هو تخيل واحد صاحبك جاب يقول لك انا ولائي ليك واستحاله اخونك يا اسطى، وصاحبنا التالت لو حصل له حاجه هيتجنن، فاهم؟ غيره. وفي حته في الكورس اصلا ما بيقولهاش في الاغنيه بس هي موجوده في الليركس، عايز اسعدك بس مش عارف ازاي. فيا اسطى تحس ان ده عتاب نقي، عتاب صادق، او تقدر تقول طفولي او متعلق. وده ممكن يبقى راجع ان عمر ما مره اصلا استقر في حته وطول الوقت كان عايش في تنقل بين اوروبا لاهل امه او اسماعيليه لاهل ابوه، القاهره لدراسته في المدرسه، ومن بعدها ايطاليا وامريكا. الشخص اللي مش مستقر في مكان او على طول متنقل فده بيعاني من مشكله في الفقد او حزن منه، فبيبدا تلقائيا بيتعلق بمكان اللي هو بيتنقل ليه او بيتعلق بالناس عموما. فتلاقي ان هو كان متعلق بابي يوسف بشكل كبير لان ابي يوسف اصلا كان صاحب فضل كبير عليه من ناحيه الشغل. وحزنه وعتابه وخوفه بيظهر اكتر لما بيقول له بتوصف لي الطريق وفي نفس الوقت بتديني في نصايح، كأنك بتقول اتعود على وجودي قليل، كأنك بتقول في شيء هيتغير قريب. اللي هو اصلا انت مش هتعمل كده، انت مش هتسيبني صح؟ لو كل مشاعر الطيبه تجسدت في التراك ده على صوره عتاب ليه، ومشاكلهم في الفقد وخوفه تمثلت في اغنيه تانية كانت بتمثل فقد حبيبته، وده كان بيظهر في اغنيه تاني، وهي ما فيهاش تفاصيل كتير كده بس هي كانت اول حاجه بيعلن صراحه ان هو كان في علاقه وخلص، ودي الحاجه اللي هتكمل في سلسله الشهور بعد كده وهتوضح منها ملامح اكتر، وده هيبين اكتر ان مروان موسى كان حاسس بايه وقتها. بس مش هنغوط في علاقته قوي، هنكتفي بان صاحبته سابته. بس النقطه دي غوطت اكتر في جرح الفقد. فنخش على المهم. الحته الجايه دي مستوحاه من فيديو بنوكي قوي عن البوم بروباجندا، فلو في اي حاجه مشتركه فده مش توارد افكار ولا حاجه، انا واخدها منه. مروان بدا يحس في الوقت ده ان الطيبه بتاعته مش هتجيب همها، بل بالعكس دي هتجيبه ورا. كمان فكره الحزن والحيره والتشتت اللي هو كان فيه بدات من اغنيه مطار. هديك سببين، الدنيا غريبة والغيرة في العين، 24 سنة بصراحة مش عارف طيارها واخدني ورايحين على فين. مروان بكل ده وصل بيك التوهة اللي هو فيها، وان هو اصلا دايما كان حاسس ان في تساؤلات وانه مش عارف ده ومش عارف ده ومش عارف يعمل ايه. بس في نظرة تانية للاغنية ان هو شايف ان كل اللي حواليه في نفس المكان اللي هو فيه، اللي هو ممكن نعتبر المكان اللي هو المطار ده يمثل التوهة مثلا، بس اللي حواليه بدأوا ياخدوا قرارات ويشوفوا ممكن يعملوا ايه في حياتهم، اللي مسافر واللي مهاجر وكلهم ماشيين في السكة، اللي هو قاعد في مكانه ومش عارف يعمل ايه، لسه في التوهه والخوف اللي هو فيهم، وكلهم محددين وجهتهم مش زيه، هو داخل مش عارف يعمل ايه ومتشتت، وتحس ان في حته انسكيور من طيبته شويه، تلاقيه بقى بيتكلم عادي وبيتكلم عن ضعفه. وصلت متاخر مش لاقي تذاكر، الناحيه دي مسافر الناحيه دي مهاجر. طب هتعمل ايه دلوقتي يعني؟ بس من الاخر اللي في اصولي ورجولتي ده نادر. طب يا اسطى ايه العلاقه؟ طب والله ما حد كلمك. فتحسها هي حاجه زي ديفنس ميكانيزم، فاللي هو فكك من الضعف اللي انا فيه ده، انا لو مسكتك حديد. فهو بقى كاره ضعفه وطيبته، فهي حتى لو ظهرت في صوره فضفضه هيقول لك لا يا عم انا جامد برضه، وعشان ما يكرهش انه بيكره انه طيب فبيحاول انه يثبت ان طيبته دي غلط باي شكل عشان يريح ضميره. هو قاعد باصص على اللي هو عدى بيه وشاف المشاكل اللي واجهته وحسسته ان لا انا لو كملت كده هيتداس عليا، فزي ما بقول لك تريحا لضميره قام قاعد يجيب امثله لده. طبيعي الغلابه بتدوس على بعض عشان يبقوا في يوم من الايام العمالقه. الدنيا ارانب واسود، في اللي هيحبك لله بالمجاني، في اللي بيخون مهما كان المجهود. كل ده بيديله احساس راحه انها تمام، ان انا اكره طيبتي وما ازعلش اني متضايق منها اصلا. شايف التشتت اللي هو فيه؟ كل ده هو احس ان الوقت بيجري، في ضغط عليه ان هو لازم ياخد قرار دلوقتي، بس اصلا هتاخد قرار ازاي وانت مش عارف انت مين؟ انت مش عارف انت عايز ايه اصلا؟ هتاخد قرار ازاي وانت بوصلتك ضايعه؟ البوصلة ضاعت في المحيط، رسمت طريق من اول وجديد، التشابه بين الفجر وغروب الشمس بالنسبة لي كان شيء غريب. مروان في الوقت ده تقريبا والدته الله يرحمها كان بدأت تعبها او تعبها بدأ يزيد، وكان هو شايل مسؤولية علاجها والاهتمام بيها. الفكرة ان هو كان شايل المسؤولية دي وهو داخل على مرحلة انتقالية جديدة، المجال بيكبر، الشغل بيكتر، الارقام والحفلات بتبدأ تزيد، فهو بين نارين ان انا اهتم بشغلي ووالدتي واخد الريسك ولا اسيب المجال ده اصلا وما جازفش. حسيت ان انا بعمل ايه طب هنا؟ طب حتى لو كملت او سبت طب هعمل ايه بعدين؟ طب مشاكلي الشخصية انا هحلها ازاي ولا هعمل فيها ايه؟ في وسط كل ده بتنسى اصلا انت مين. ففي قعدة مروان موسى المفضلة في سينا على البحر وهو متنح للسما وقاعد يفكر في كل ده، هو قاعد بيوصف لك القعدة دي
كان شكلها ايه بالظبط. قاعد يفكر ويلوم ويعاتب في الناس المقربين ليه، بيقول ان هو هيبدا يميل لنفسه ويختار لنفسه اكتر، والفكره ان محدش كان جنبه وساعده. فهل ده مقصود بيه صحابه ولا حبيبته ولا اهله ولا ابوه ان هو كان سايبه في كل ده ومش شايله المسؤوليه لوحده؟ فكره التفكير في اللوم ده اصلا هيولد عندك ذنب، هو ده اصلا ضميره مأنبه، هو مش حاسس ان ده تمام. وبعدين يفكر اكتر في قراراته فبيلاقي ان كل اختيار شبه التاني ومفيش بينهم فرق، اللي هو كله شبه بعضه، اللي هو انا هكمل في اللي انا فيه ده ممكن ما يظبطش وتبقى مجازفه كسفتها وباظت، وده هيجي قصادها تضييع سنين كتير، ولا اكمل في حاجه تقدر توفر لي فرص احسن واضمن، قصادها هبقى خسرت الحاجه اللي انا بحبها وعايز اعملها. دي مجازفه ودي مجازفه في وقت الضغط اللي هو فيه. هو اصلا كل ده مش عارف يعمل حاجه ولا عارف ياخد قرار بالمشاعر المتراكمه دي، بس هو بيعمل ايه اصلا؟ هو حاليا تايه ومش حاسس بحاجه، هو مش عارف هو مين، فقرر ان هو مش هينفع يفضل زي ما هو. بنيت لنفسي مراية جديدة، شمس بعد ليلة طويلة، جهزت وطلعت عالسفينة، بس الدنيا دي غريبة. اللحظة دي كان بيعلن فيها ان هو حسم كل حاجة، دي كانت لحظة نهاية العالم. ومن بعد نهاية العالم كان مروان موسى فاكر ان ده الملاذ، ده الخلاص اللي هيخليه مش فارق معاه حاجة ومبسوط وشايف ان ده الاختيار الصحيح، بس هو ما كانش عارف ان هو هيغوط اكتر. لسه عالم عدنا، لسه عالم عدنا، اصحى للكلام بنحط جوان من اي هجمة. جيل ياو، بالنسبة لي انت زي كوباية المية، شعرك مش باين.